بصي، انا كنت عايشة في منطقة اسمها الزيتون. الزيتون ديت كانت معظمها فيلل. في فيلا هناك مشهورة قوي اللي اتصور عندها فيلم هنادي. كان في قطر بيمشي بياخد الزيتون والحلمية والمطرية وبيوصل لكوبري الليمون. كان القطر دوت هو وسيلة المواصلات تقريبا الوحيدة اللي كانت بتربطنا ببقية الضواحي اللي حوالينا. يعني الفيلا اللي قصدنا اتهدت، اتبنى مكانها 3 عمارات. كل المنطقة بقت دلوقتي مفيش أثر للجناين ولا للفلل، كله بقى عمارات عمارات كتل أسمنتية. التجمع حلو بس مفهوش نفس الروح اللي كانت هناك. احنا قاعدين في بيوت واسعة وحوالينا جنينة، بس هي دي صحراء. الفرق ان هناك كانت ارض طينيه، انت بتشمي ريحه الارض وانت ماشيه. كان ليها يعني في وقت الربيع ده تمشي في الشوارع تشمي التمر حنه، تشمي ورد. شجر التوت ده موقع. هنا في التجمع كل واحد في فيلته وحاسس ان هي قصر، وان هو فوق الزمن وفوق الناس كلها، وان هو قاعد في التجمع. لا، زمان كانت الزيتون احلى من التجمع بكتير. هو بس فرق ان دلوقتي الزيتون كلها عمارات ما تقدريش تعيشي فيها. يعني اللي واخد على ان قدامه مساحة واسعة مزارع ما يقدرش يروح يعيش في الزيتون دلوقتي. سكانها الاصليين نفسهم مشوا وسابوها. لازم نفهم بقى القانون. يا مدام نجلاء، ده في بعض الناس مش عاوزه يعني اعرفهم. المشكلة كانت من أول من آخر رمضان جم علقونا على البيت إعلان بإن إحنا إزالة، مع إن إحنا كنا واخدين وعد منهم قبل كده إن إحنا بعيد عن تطور عن يعني إزالة مثلث مسبيرو اللي هو كان ورانا، اللي هي العشوائيات أساسا يعني. فرحنا سألنا ليه، قالوا كله إزالة، ده أمر إزالة كله. طب إحنا يعني بيوتنا في منها بيوت تراث معماري متميز يعني تبع هيئة التنسيق الحضاري، قالوا كله كده. طب ليه هو كده؟ هو عشان يهب ياخد الشقة، يعني هياخد الأوضة ب 60,000 جنيه وهيديني 40,000 جنيه بدل انتقال وعفش يعني أسكن فيها لمدة 3 سنين، وهيديني شقة 100 متر، المتر ب 10,000 جنيه، يعني هتقف بمليون جنيه. يعني ياخد شقتي ب 300,000 جنيه أو 360,000 جنيه ويديني شقة بمليون جنيه، في حين إن أنا لو بعت الشقة دي أبيعها ب 2 مليون جنيه تقول لي ب 60,000 جنيه الأوضة. في التقييم العادي لما بيجوا ينتزعوا البيت أي حد
illegal constructions left and right in a completely haphazard way wherever they want. And wherever they want includes World Heritage sites. So we have 19th century buildings, 18th century buildings being bulldozed and being replaced with high rises. And this is a complete tragedy. And one of the sites that is most afflicted by this chaos. زي ما تشوفوا ورايا الهدف ده 80% من مثلث ماسبيرو بقى بالمنظر اللي انتوا شايفينه اتهد. ليه ده حصل؟ لأن المنطقة فعلا كانت غير صالحة للسكن وهي في منطقة بصراحة استراتيجية جدا. The urban fabric of the historic city of Cairo is being demolished, is being transformed like no other time for thousands of years. This city has been alive, it has been inscribed on the World Heritage List since 1979, and nobody is taking care of it. It's being destroyed by the minute. We are coming to stand. We have some demands. We are asking for freezing of demolition decrees of construction permits. Till the city is being studied, what are we going to do? How can we address the problem of socioeconomic issues, of illegal constructions, of even the dilapidated buildings and monuments in the city? I mean, I think that historic Cairo really deserves more attention than what it is. Come gather round people wherever you roam, and admit that the waters around you have grown, and accept it that soon you'll be drenched to the bone. And if your time to you is worth saving, and you'd better start swimming or you'll sink like a stone, for the times they are changing. Come you writers and critics who prophesize with your pen, and keep your eyes wide, the chance won't come again. And don't speak too soon, for the wheel's still in spin, and there's no telling who that it's naming. For the loser now can be later to win, and the times they are changing. Come you senators, congressmen, please heed the call. Don't stand in the doorway, don't block up the hall. For he who gets hurt will be he who has stalled, and the battle is outside raging. We'll soon rattle your windows and break down your walls, for the times they are changing. بحس ان انا مش في مصر يعني، وحتى مش في بلد اوروبيه. بحس ان انا في حته غريبه لسه، يعني يمكن الناس مش عارفه هي اصلها ايه، او هي رايحه بينا على فين، او هي يعني ايه النورم بتاعها يعني. The way I would describe it is kind of like shattered mirrors وممشي على حاجات بتعور كده. حاسس ان انا في حاجه ملهاش علاقه بمصر. كيوتك مستفزه، عشان تروحي مثلا تتمشي من حته لحته انت بتمشي، هي عربيات اكتر. حاساها ان ان بتوين سبيس كده، ولا احنا محصلين فيوتشر سيتي ولا احنا محصلين حاجه.
6.5 ل7 مليون، ومبنية على قطعة من أرض مصر، وبتعبر عن أرض مصر، مش بس بتعبر عن أرض مصر، بتعبر عن حضارة مصر وعن مستقبل. اشتغلنا على أجزاء كبيرة من حلم مصر. متطلبات سمارت من متطلبات شبكات محترمة، طرق محترمة، مباني ذات قيمة محترمة تتواكب مع الدول العالمية. تقدم سمارت، ذكاء، كلنا بنشتغل بسمارت فونز، كلنا بنشتغل بالإنترنت كلنا، فبنحلم بمدينة فيها كل الكلام ده، مدينة فيها جناين نتمشى فيها، نجري فيها، نركب عجل، نلاقي كل متطلباتنا سهلة وسريعة، مدينة أقدر أخلص فيها ورقة حكومية بدل ما أتبهدل في كل قطاعات الدولة. يعني ستايل ارت ديكو، وفيها الدوم دي اللي طلع لها اللانترن من فوق. السبيريت الفايب اللي هناك اللي بيديهوني الاسلامك اركتكتشر، يعني بيديني sense of belonging somehow, so I can relate always when I get there, although I'm an outsider of الكوربة مثلا، بس still في sense of belonging، فبيديني الروح المصرية دي. يعني اتمشى في حتة من حتة لحتة بسهولة، حاجات كلها بتكمل مع بعضها، مش حاجات it's not related لبعض. Some contemporary experiences that are irrelevant of what happened before. Maybe it's not what I miss, it's what I'm missing out on. Okay. ماذا حدث لذكرى المدينة وذاكرة المدينة؟ إيه اللي حصل لذكرى القاهرة عندنا؟ إيه اللي حصل للنيل؟ إيه اللي حصل لطلعت حرب وقصر النيل؟ ماذا حدث للقصبة؟ إيه اللي حصل للأدوار والوظائف والناس والكثافة والتنوع والاختلاف؟ وإزاي أصبحنا صحراء وفضاء وخلاء؟ كيف تحولت القصبة إلى شارع؟ وفي شوقنا وحنيننا للماضي، إزاي تحولت العمارة لسطحية بعد ما اختلف تنفيذ تخطيط العمران؟ وإيه اللي هيحصل للقاهرة اللي عرفناها؟